أنساتي سيداتي سادتي، السلام عليكم ورحمة الله. إستماع دويتما أزول غليشاونياد نيغاون أتي زريغاونياد تسفيفت لغ إذا قرسموك لغ ملقارن قوز إنازورن مقرنين نيغ البنسير لبيهتي دريح تحيت زريغ غلي غيشاول الريح غلي غيشاول البنسير زريغ يسكرا غيلي كيسي يكمل ني غرا تكملغ راهو نتسول كملغ وكان غصا مع تيزي تسفيف التقوت شكون غايدينا 62 متر و 90 متر نتاوهو تقال 60 صديمرا ونتوش دادين 60 دقيقة تقال ماشي المتر سطوع غير تسفيف الكاسيط اللي شي 60 راهو الطوعبير ستيزي تلا 60 دقيقة تلا 45 دقيقة تيلي 60 دقيقة تيلي 90 دقيقة وكاتوش دادين ايتو حيسيبن صديمراو قومراو تسموس نغد تزامراو ختي دايقان غيكدا سايلي ايقاو سقول نتصفيفين ماشي ورد المترو شو كدا ديانا يغلط يدانا أوري السيدوسن تنيتن لي ديوي. قلت كما وعدتكم أنني سأتمم شريط. هناك شريط آخر، شريط شتوكا الذي لم قمت بمدكم ما قاله الدمسيري، لم أذيع ما قاله بيهتي وسأنشر ما قاله بيهتي في حلقة أخرى. وهذه الحلقة سأتمم أغنية الدمسيري في هذا الشريط الذي في زممت أو الذي سجلت فيه سهرة باسمك أواخر السبعينات عند الشيخ أحمد بن مالك. ني خطا تزمم ليس يويز ندار بن مالك راهو نكمل غلاد اللي يقول نختن والبنسير اللي عم القرن انا زورنان. قلت هذه السهرة قد التقى فيها عدد كبير من الفنانة، لا أقول عدد كبير فعلا، هناك فرقة كبيرة، فرقة أتت من الدار البيضاء ثم فرقة من أكادير واشتكى إتباها، إلا أن هناك 4 فنانة: الدمسيري والريح وتحيحيت وبيهتي. قلت سأتمم لكم بقية سهرة الدمسيري التي قطعت نظرا لضيق وقت الحلقة التي لا يمكن لي أن أتجاوز فيها 29 أو 30 دقيقة. لهذا ها هي التتمة لتلك سبقني أن ذكرت هنا تحدثوا عن الخنفر وعن الفندق تيزنيت أوتيل. أنا سنة 81 كما سبقني أن ذكرت. هنا سيتطرق الدمسيري إلى ما رآه في المرقص، ما وقعت أحداث في المرقص للجمهور. ملي غيد راه يديسي الدراري اللي زرع غوسايس إلا غير يوقعان إلا غير يجران.
يمدح الحضور. مولاي محمد هنا يتحدث عن هو السيحية، هو ابن يحيى، يريد أن يقول ابن يحيى وقال يحيى السيحية. ابن يحيى الذي كان في وقت في الثمانينات والتسعينات مديرية الكتاب حريق من اسمع الزمارة الطنامان الهوية الأمازيغية وحقوق الأمازيغ. هنا سيتحدث عما رآه وما يراه، لأن لم يراه في يسمك فقط بل رآه في عدة مناسبات. هناك من يأتي للاستماع للشعر، وهناك من له مآرب أخرى في المرقص. أنا ما ديتاش كنسومر قال ما ديتاش كنسطريهم راس غير تطرق غير هذا زرع شيشنات ما رآه في المرقص تحدث عنه ارتجله في لحظته.
وكنا في الريبة بنفسنا إلا نار غيدي الزلزال يطرى يوينا اشتعوري يجي وينسى يوينا اشتعوري يجي وينسى السودان كرمتي دي فلاتنا السلام للعيب والشر الصرفة يفلاح نصيب دي الصغرى أياني فغلتي النمسا وبالي في الأخلاق دوارة يحلى صودانا كيس الشوق الحب يا ربي بصيحي السنات نزارة بعيقنا أشوفات برنامج تسرق أرولات تسارق العقل أرولات تسارق العقل حبناك حيدة بورا حبناك حيدة بورا الله يحلونا الدليل أبي في صدر وصل الله يحلونا الدليل الشفار بلا فوق نزوله يغلط رجل بيتنا غلط رجل بيتنا أو يتابع بيتها الطفلة إذا ساب لرحمة بموتنا السنات بزهر وغلطة كما سبق لي أن قلت يصعب أن تجيد أن تعطينا الساحة الفنية وخاصة في هذا الزمان بمثل هذا الفنان رحمه الله لغايتنا إشقاء نيت محال السلف زمزم أنا زور زنبغا ورمدين شو يعني تلا رايلي في سكران وانا ويا بلاد فران ندخلش بيجي ولا حتى ولد الكل ولد لانينا تقول له يقمر بيولي ولد جيسنا بورين شو ما جيسنا بورين هكذا والله رايكم هذا السويس ناقص ربما ويجي بوليز محمد الله يرحمه ورمضان محمد وتزنيت الشيخ لاري وكانوا تزنيت مدن برك
داليون إبراهيم مزنيز طمطم اسكراي راينا أبو بكر الشوخ دلور دنا غيصغيني لا شرطة ديال السيتون القدام راينا اللي أحمد هوريك ترحم ربي غادي يكونوا الجنوين غير أمهم هذا غير الضرب بس شفت هذا مش قادر تكمل واخا تدرس وكان أيتما غير كليسني غادي رد سلاويغ منوت السيفين يظني اللي غرات تي قدار رد داويغ رزقتين بون عمان ربما تلاقينا حتى نتا تين دار الحاج حماد بوخبزة غماسن تونسا غايت إبراهيم غبون عمان راد زرغ يغوفيغ تين أوناراق راد زرغ تين قلت نتلا داري تين نايت هادي ماشي تين نايت هادي تين غير اللي منقل الحاج الحسن يمتوقا راد زرغ تي دويران راد زرغ توخت تيويزن لي داري لان نقولو الزريغ إلين داري كليسني غراد الزريغ شكون ستايد يان غيم دوكال إنايي مانو كيسجل ولا بنسير رجانو إلا نرجانو ماضون غيمي كنت عمنت لو ما داري غماسن تسفيف تيلي داري التبصيل لا داري كيس عقلك داري زون دغاسا أيا كني ما بين 71 73 قروي أختي سجل لأن أقول نرد التشخن اللي الفونو السجالة الفونو وتبارك قلت الفونو رد طنطن طنطن أقول تقال الكونتربون تقريبا صغيرت داري قلينا نزقيت مولاي سعيد درت صغير سبزيز صغات فقيرت سمون غديدز سنات سين تبصلا ندمسيري سمون غديدز رجانو ماضون دهايك شمغانوضة شوية تقليت استوش جالنت شو كتنو بنسير أردي السفوغ سين تبصل كراض سيات تقليت قوز سيات تقليت وكاني ختن هايك شمغانوضة تسلم غيتاكات تيسنات نس ديال رجانو ماضون ديات التصويرة كيسنتيكا ديات سميتو ديات تملسيتا كيسنتيلسا ني غلان داري تسفيفين إلين داري تباصل يات والبنسير أي لاح كيخسر حتى لي دعا كتنقيس بكري غير كلاحت تغات تطوم حضار قوميخت كيخولو سرس كراسنغ ورطوفيغ يعمر تغماس يزميم الريحة نختالي غير يزميم يقلن نصويري سيدي فضل ماشي محمد إبراهيم تصورت الصويرة اللي مقورن يسجل لي سيدي فضل نختان لنا غيسا والبنسير عقلا غيس فيها منو يواليون شكون تهلاس ماشي اللي سنعميس تقاتو محضار رسفلي دغاكو دا نهار الراديو غيسو مزغيمي كان نيجلو غاسنا تمهار تفلتماك أي تزليط نغدا تفلتماك أنمون إنا كنا يسي المدينة نيغد واخرا ديد ماروغا قليدي وراد فلاغيمي واحد وتادا من زوقي خطا قومي اختار سيستليغ قاميخت دارو البنسير إما توكت ومرقنس إلا داري إلا ندقيس فعلا اللي يوصل ما يتنتي يزدي يسنيتا اللي دارو تكمل نضيسي تبدل يسنف الكراس كرانيات شوزو خلينا بسم الله وسي غدا القلومات غمي غير خصها يتكرا وداري تكمل منا وتداري يكمل نتخ التسفيفين وكان رسول شنو بشر يغو فيه ماني غتفاخ انا تكمل شكون اختي نقولو اختان غير تيا يا التغوصة اللي غاكيسكريات يا التلفت غيك لي ستين كان مدن بكري غيك لي كان غو زمزان
شو تايلو الثلاثينات غي كان يالو الثلاثينات يفضل الربعينات في الخمسينات، من بعد الستينات تبدل الوقت. ني قلت لدي عدد كبير من الأغاني ومن أشرطة ومن أسطوانات كذلك الفنان الدمسيري، كما لدي أشرطة لفنانين آخرين دون الدمسيري، إلا أنه هو عندي له حصة كثيرة من أغانيه. وقد طلب مني أحد المشاهدين الكرام تاريخ تسجيله لإحدى قصائده في الأسطوانة هي رجاء ماضون. هنا أريد أن أقول له أنها في أوائل السبعينات، لا يمكن لي أن أجزم التاريخ بالضبط، أنني آنذاك كنت شاب أو طفل، لم تخني الذاكرة، نعم طفل، لم أبلغ سن الرشد، كنت مراهق، وكنت كما سبق لي أن قلت كنت مولعا بأغاني الدمسيري. كانت آنذاك الفنو تدخل من الصحراء، من طنطان. أرغمت على والدتي أن تقتني لي فنو، وكنت اشتريتها عند زقيط مولاي سعيد رحمه الله، مع ذاك الفنو مع أسطوانتين للدمسيري، الرجان وماضون وهيك شمغانوض، نفس الصورة ونفس الشركة ونفس التاريخ ونفس اليوم، لأنه كان يسجل 3 4 أسطوانات مرة واحدة. قلت لدي عدد كثير من سهراته، سأعمل على البحث عنها وسأقوم كذلك بإتمام تلك، كما سبق لي أن قلت، بإتمام تلك السهرة دشتوكا. سأحاول أن أذيع لكم ما قاله به كذلك، حيث كما قلت هناك نوع من لابد أن يرد على غريمه أو على صديقه. هناك الدمسيري قال له هنا بلادك، قال له واحد العدد ديال المسائل، وهنا رد عليه بيدي فنيا. ني غادا ونزريه بيدي غير خطا الواشوك نراس تخمل اللي زريه ولا نتا بيدي غير اللي غيشاول، لأنه ني غير سنير كامل الروايس لابد يمكن نوير غير تسنى دا التولي جاي زري يغدي ناكرا نتغوص تيجي تزري كليستر الدمسير خطا تيزري نتا الريح اللي غيسقسي على عايزين الريحة النادي جاوب الفلاس، نفس الشيء غير نتا بيدي هاكدا اللي غير تيواشوكني ناس بيدي ولا برك وحتى جاغ ميتي التنين، يعني اللي غدارنا وروح حتى جاغ يانا ينا قيسينا بركي وانا نهاتو درنا غاياتي زعما نقدا. وكاني كليشاوني دارياتو وماركنس رد مغ يغوفيغ التزريغ شو كلي حتى اللي زرين غير الغليدا عاد واللي تال سنين وماركنس ترتخط تضرن، ولا حتى غير اللي فلاس التيران نزور فلاس التيرا والو يري غتجاوب غير ديال قماتنا وصنا متدسر نزد الذباب الإلكتروني اللي سنانا ولينا اللي زرينين نزد إذا أنا اللي استخسرنا نري إني ما خدت درت البنسيري الموسيقى أكان ندي كلمة مدريت لو كان يشوف الدين كرر القبر ساكنة في اتساع البنسيرة درت ما يفلكين إن ما الدق اللي غازني يفل دا إلو ريت منا ما الدق يفل نقني بنادم اللي يموت يكني ريقت، والني ريقت أفقان يموت راه تطبق الحديث اللي ما نذكروا أمواتكم بالخير بدرات يمتنون سما يفلكين. نقنا البنسير هو في الجسم الدرما يخشن ولا نسنت كيس البنسير نسنت يشي جاي ورقاز تزلت اختطفرت يومين تزلا يجي الدنس على تزلت دارين الناس يسر الصوصات طلقيش تزلا نسنا البنسير وريسا ولا ركمي ونسين نقول البنسير كرام نخرج عن الطريق يغيس تسنت كرايق ياك تسنت كراهم هما كيانا أفغان يخصها تتحبوت ثانيا البنسير يفلت كيزول تيفلت الشجاعات
يمازيغن ودي كرا يهرشم ودي في كليزينا الشبار لا يسار كيغموت نفلاد العزو ورد نفلتا داليت غي شوياس نفلاد العزو كان غي شوياس ورد نفلتا داليت يشلح وردي فلتا داليت إلا غو الشبار راه غصلا يموت تملا ربي فلاس تنميرت كما سبق لي أن قلت الدمسيري لم فهو مات شجاعا لم يدع ترك ما يجعل الناس يترحمون عليه. نحن لا أذكر الدمسيري بالسوء، أذكره بالخير، أنه ترك ما يترحم عليه. والسلام عليكم ورحمة الله. أيو زنون أيتما أرى المقريضين أزول أيو زنون سلفتاخ